عسلامة الناس الكل، كرهبتنا لليوم هي الكيا K3. الموديل هذا tout simplement جاي باش يعوض الكيا ريو اللي عندنا في تونس، وفي اسواق اخرين يعوض الكيا سيراتو، والا زادة تسمى فورت في اسواق اخرين. وبهذا الموديل هذا يولي اصغر موديل عند كيا بعد البيكانتو. donc الموديل هذا هو اول موديل في la famille berline من عند كيا. كيا تبعت la tendance تاع الكراهب الاخرانيين. donc لهنا عندنا version fastback و version hatchback. الطول يجي 4 متر و54، وبذلك تكون الكرهبة même اطول حتى من الكيا سبورتاج. وال empattement واللي هو قاعدة العجلات يجينا 2 متر 67، بذلك الكرهبة باش تكون كبيرة برشا من داخل. بخلاف هذايا عندنا ال malle واللي هو 544 لتر. كيا تقول لك هذا اكبر malle في ال catégorie. بالنسبة لل motorisation عندنا deux motorisations، واحدة 1.6 121 chevaux DIN 150 نيوتن متر، وبالنسبة لل version GT Line 2 لتر يطلع 150 chevaux DIN و190 نيوتن متر. malheureusement ما عندناش version hybride ولا électrique في الموديل هذايا لحد الان. الكرهبة هذه تتصنع في المكسيك، والسوم يبدا من 17000 حتى ل 25000 دولار.